عمو، انا مو قلت لك وديني لاهلي؟ انا اخاف هنا ظلمه. لا حبيبتي، وين رايحة؟ هلو حبيبتي، شلونك؟ شبيك خايفة؟ اهلك موجودين؟ اي موجودين، هنا قاعد. منين طلعتي؟ انا ساحر وهنا أنا اونس الاطفال. امشي وياي، خلينا نلعبك مراجيح وهاي الفلوس لك. يلا مشينا. عمو، لعبني هناك. تلعبين بذيك المراجيح؟ اي. يلا امشي. عمو، راح العب هاي. خلينا نلعب هاي المرجوحة. صعدة حبيبتي. انا تعبت، اريد اروح لاهلي. لا لا حبيبتي، حبيبتي، ما راح ذيك همين مراجيح نروح نلعب بيها. لا عمو، هناك ماكو مراجيح، ظلمه. حبيبي امشي والله كريم. عمو، انا مو قلت لك وديني لاهلي؟ انا اخاف هنا ظلمه. لا حبيبتي، وين رايحة؟ هسه ماتت بدعية، أعضاء جسمها كلها يمي. أنا خابر الدكتور حازم والدكتورة حلا حتى يجون ياخذون الأعضاء ويعطون المقسوم. واخيرا قعدنا براحتنا. سويت أيوة. بالمستشفى اليوم؟ معه شغل كوما، خاصة بالعمليات، متنا. الله والله. يساعدك. وانت شلون تداوم؟ من اتصل بقى، من اتصل مهدي. الو. انت اسمع، مرتاحة؟ هلا مهدي، هلا حبيبي. حازم، دكتور، شلونك حبيبي؟ شخبارك؟ بشر، ايش سويت؟ اكو جديد مو؟ ايه، عندي شيء جديد اكيد. جبت لك بنية بعمر الورد. ماشي قلبي، عاشت ايدك. راح نجيك، دكتورة حلا يمي. يمك دكتور حلا؟ تعال شوفوها وحكموا على الاعضاء، كله جديد. دكتور حبيبي. عاشت دكتور. ايدك على الاعضاء. الله يسلمك دكتورة، اهلا وسهلا بك. عيني. الله يسلمك. بضاعتك full. انا خادم. فدول عمرك. مهداوي، عاشت ايدك على البضاعة، انت احسن واحد تجيب لنا اعضاء. الله يسلمك، بس اهم أيوة. شيء تسلمون فلوس طبعاً. نظيفة. هاي أهلاً. الفلوس ما يصير خاطرك الا طيب.